السلام عليكم يا بنات، ازيكم عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. النهارده ان شاء الله هعمل معاكم طريقه عمل الكبده وطريقه عمل سلطه الطحينه اللي بتتقدم جنبها. خليكم معايا وتابعوني عشان نعرف ازاي تطلع حلوه وجميله كده. ويلا بينا نبتدي. اول حاجه بجيب طاسه على النار احط فيها الكبده لازم تكون طبعا منقوعه على الاقل ساعه في 3/4 كوبايه لبن حليب. وبعدين بصفيها، وبعد كده ببدأ بقى ايه اشوحها في نص كوباية من الزيت. واول ما لونها يتغير كده ببدأ انزل البصل انا حاطه نفس كمية الكبدة نفس كمية البصل، يعني حاطه نص كيلو كبدة ونص كيلو بصل. بشوحه كده لغاية ما يدبل وبعدين يغير لونه. ببدأ انزل في الفلفل انا عاملة قرن فلفل حراق ومعاها قرن فلفل اخضر وقرن فلفل احمر. تمام، بقطعهم جوليان كده وببدأ اقلبهم. واول ما يدبلوا ببدأ انزل بقى في البهارات، وهي عبارة عن بهارات مشكلة اللي هي ملح وكمون وفلفل اسود وبهارات كبدة. تمام. وبعدين بنزل بقى الطماطم انا مقشراها ومقطعاها جوليان. دول كام طماطمايه؟ حوالي 3 طماطميات. تمام. ودلوقتي بقى احط اخر حاجه اللي هي البقدونس بيدي ريحه تحفه للكبده. وبيديها كمان لون حلو. بقطع حوالي ربع ربطه بقدونس. ودلوقتي هنزلها. دي بتتحط في الاخر خالص. ودلوقتي هحط ربع كوبايه من الميه واسيبها بقى تستوي مع بعضها وما غطيهاش خالص عشان ما تنزلش ميتها. ودي كده خلاص الكبده جاهزه. دلوقتي بقى هعمل سلطه الطحينه. سلطه الطحينه لازم بتتقدم جنب سندوتشات الكبده. هعملها بطريقه سهله وبسيطه. وازاي تطلع كريمي ومرمله كده. بجيب بولة بحط فيها كوباية كبيرة من الطحينة. بحط عليها فنجان قهوة من عصير الليمون. وببدأ اقلبهم كده. وبعدين ببدأ احط التوابل، وهي احط معلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من الكمون، بحط نص معلقة من الشطة، نص معلقة من البابريكا، بحط كمان معلقة كبيرة من الثوم المفروم. وافضل اقلبهم كده. الناس اللي هي معدتها بتتعبها ممكن تشيل الثوم، بس الثوم بيدي يعني تيست حلو لسلطة الطحينة. بفضل اقلب كده. وانزل بقى الميه لازم تكون مغليه علشان تفك الطحينه كده من بعضها وما تبقاش مكتله. وبعدين بفضل انزل بالراحه كده معلقه بمعلقه لغايه ما اتاكد ان القوام حلو ومناسب. هي هتحتاج حوالي ربع كوبايه من الميه. تمام. لو انت عايزينها خفيفة بقى للسندوتشات وكده ممكن نزود. كده خلاص شكلها نهائي وكده جاهزة معايا. بزينها بزيت زيتون وبابريكا وبقدونس. وخلاص كده خلص الفيديو بتاعي. يا رب يكون عجبكم، يا رب تكونوا استفدتوا منه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.